Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en train de vous reposer un petit peu avec les vacances. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على موديل جديد اللي هو الماركتين انترناسيونال. بزاف منكم يطلبوا مني انني نحطو دونك يلاه ساليت الريزومي، ساليت هذيك لا بارتي كامله ديال لا بارتي كور. دونك اون فا لو ديفيزي اون دو بارتي. البارتي الاولى اللي غنهضروا فيها على الماركتين انترناسيونال شنو هو لي فونكسيوناليتي ديالو كاملين، وغنهضروا اوسي على لو دياغنوستيك اكسبور. من بعد غادي نخليو لا بوليتيك ديال لي 4 بي حتى لا فان هي اللي غادي نختموا بها لا فيديو الثانيه ان شاء الله. فوالا دونك اون كومونس على بركه الله. الوغ كاين هاد لا بارتي الاولى اللي غنهضروا فيها على الماركتين انترناسيونال كما قلنا. دونك شنو هو الماركتين انترناسيونال ديجا؟ دونك هو مجموعه ديال لي زيليمون، مجموعه ديال لي تكنيك ديال لي زيتود اللي كنديروهم باش نبداو نبيعوا واحد لي برودوي، ولا نديروا مثلا الاشهار ديال سيغتان برودوي ولا اون مارك ايتترا ا ليترونجي. دونك اون فوا كنفكروا اننا نبداو نبيعوا دي برودوي على برا، كنبداو نفكروا كيفاش نديروا في لا بوليتيك دو كوميرسياليزاسيون ا ليترونجي، وهذا هو اللي كيتسمى الماركتين انترناسيونال. يعني كنفكروا في شي طرق، كنيتوديو لو مارشي، كنحاولوا ندرسوا لو مارشي اترونجي باش نشوفوا شنو هي الطريقه ولا الوسيله المناسبه باش نديروا الاشهار ولا نبيعوا دي برودوي ا ليترونجي ديما. دونك هذا هو الفرق مع الماركتين دو باز. ماركتين انترناسيونال سي كوميرسياليزاسيون ا ليترونجي. Alors, شنو هما لي زوبجيكتيف ديال الماركتين انترناسيونال؟ بيان سور كاع لي زونتربريز دابا كيحاولوا ولا ماجوريتي ديال لي زونتربريز اللي عندهم اون كاليتي في سيغتان برودوي ولا عندهم اون ايماج دو مارك ولا عندهم اون نوتوريتي في المارشي، كيبداو يفكروا ابخي اون فوا كي زعما اي سو بوزيسيون في ان مارشي، كيبداو يفكروا كيفاش يبيعوا لي برودوي ديالهم ا ليترونجي لاسباب متعدده. اول حاجه لا بينيتراسيون دو مارشي مونديال. دونك نحاولوا نوصلوا لدي مارشي اللي ما كناش كنوصلوا ليهم افون من غير لو مارشي ناسيونال، كنبغيو نمشيو لو مارشي étranger ou le marché mondial. La sélection des marchés externes cibles. Alors, parmi les fonctionnalités ou les fonctions du marketing international, هي أن نختاروا لي سيبل كما شفتوا في الماركتين في بروميير اني. دونك ملي كنبغيو نخرجوا واحد لو برودوي لو مارشي، ضروري خاصنا قبل نكونوا درسنا شنو هي لا سيبل ولا شنو هو الكليون اللي غنوجهوا ليه هذاك لو برودوي باش نبيعوه ليه. دونك خاصنا قبل نسيليكسيونيو لي مارشي اللي بغينا نتوجهوا ليهم في ليترونجي، وبيان سور نختاروا لا سيبل برينسيبال اللي هو الكليون بوتونسييل برينسيبال اللي بغينا نبيعوا ليه لي برودوي. Alors, troisième point, le développement d'une offre spécifique aux demandes de la clientèle externe. Ça veut dire, ملي كنبغيو نخرجوا واحد البرودوي من على برا المغرب ونبيعوه على برا، دونك ايفيدامون ماشي ما عندناش لي ميم بوزوان، ما عندناش نفس لا كولتور داشا، ما عندناش نفس الكومبورتمون داشا كامل. دونك خاصنا ديك الساعه نشوفوا واش بوسيبل بهذاك الشيء اللي كاين في البرودوي غيتباع لينا على برا، ولا خاصنا نشوفوا اشنو كاينه زعما شنو هي هاد لا دوموند اترونجير، شنو باغيين لي كليون بوتونسييل، شنو هي الحاجه اللي تيقلبوا عليها. دونك خاصنا نعرفوا كيفاش نبيعوا لي برودوي اللي غتصايبهم لونتربريز à l'étranger. On adaptons évidemment la demande de la clientèle externe, les clients étrangers. Alors, repérer de nouveaux marchés, des micro-segments, etc. sur les marchés actuels de l'entreprise ou sur de nouveaux marchés étrangers. Alors كنحاول نقرا لكم ديما من هذا الشيء اللي كاين في الكور باش ملي تكونوا كتراجعوا تفكروا هذاك الشيء اللي قلت لكم على هاد لي زيليمون اللي حاطه لكم هنايا. Alors, repérer de nouveaux marchés ou là des micro-segments ou là des niches, ça veut dire نحاول نشوف مثلا بلاصة في السوق، ولا نحاول نشوف لي برودوي اللي ما كاينينش في لو مارشي اترونجي، ونحاول هادوك نركز عليهم باش نصايب ان برودوي اللي غيجاوب ليا على اون دوموند اللي قليله. حيت دابا مثلا ملي تكون عندنا بزاف ديال لي كونكورون ولا بزاف ديال لي زونتربريز كيبيعوا نفس لي برودوي بنفس لي فونكسيوناليتي بنفس لي كاركتيرستيك، اش كيطرا كتوقع لينا واحد لا كونكورونس تري رود. صافي دير كيولي عندنا الزحام في هذيك البلاصه، كلشي باغي يبيع نفس الحاجه لنفس لي كليون. باغ كونطخ ملي كتكون عندنا ان مارشي نيش ولا ان سيغمون نيش، ديك الساعه نيش هي صافي دير باقي كاينه اون دوموند، ولكن ماشي كاع لي زونتربريز عاطين زعما لي برودوي ادابتي لهذيك لا دوموند. دونك باقي عندنا فين نحطوا دي برودوي كي بوف اتر ادابتي لهذيك لا دوموند اللي كاينه.
identifier et valider de nouveaux concepts de produits susceptibles de trouver de larges débouchés sur le marché mondial. Alors, هنايا ديما les entreprises كيقلبوا على شي حاجة جديدة يبيعوها في le marché، فكرة جديدة، emballage، conditionnement، أي حاجة اللي غتأتيري ليا l'attention ديال الناس وغتجيب واحد الأفكار جديدة اللي غتكون كرياتيف ولا فيها واحد شوية ديال الإبداع. alors هاد لي نوفو كونسيبت سا فودير مي غنبغي نبيع واحد لو برودوي خاص تكون فيه واحد الفكره جديده ولا على الاقل شي حاجه اللي مختلفه على لي زوطر، وهذا هو اللي كيتسمى لافونتاج كونكورونسيال. سا فودير ملي كتشوف هاد الكونكورون مع هاد الكونكورون كتلقى بيناتهم واحد الاختلاف، وهذاك الاختلاف هو اللي كيخلي الكليان اما يمشي عند الاول ولا يمشي عند الثاني. دونك سا ديبون على لو بوزوان ديالو، سا ديبون على البوفوار داشا ولا القدره الشرائيه، سا ديبون على بزاف ديال لي زيليمون. Alors, dernier point, l'évaluation des résultats en vue de l'adaptation efficace. Évidemment, ملي كنديرو هاد لي استراتيجي كاملين هاد لي بوليتيك كاملين ديما في الاخر خاصنا نديرو ليفالواسيون نشوفوا واش هذاك الشيء دوك البلان داكسيون اللي درناه ولا هذوك لي ديمارش اللي درناهم باش بور كوميرسياليزي ولا باش نبيعوا واحد لو برودوي على ليترونجي واش عطانا واحد لو ريزولتا ولا ما عطانا حتى شي ريزولتا. لا عطانا ان ريزولتا سي تري بيان، سي سكون شيرش، دونك يكون في لي فونت يكون في البينيفيس ايتترا. الا ما كانش عندنا في هاد لي كريتير هادو ديك الساعه اون شيرش دي سوليوشن كوريكتيف، سا فيدير نلقاو حلول، نعرفوا المشاكل فين هما بعدا ونلقاو الحلول ليهم. وديك الساعه on décide si on doit commercialiser avec le produit ولا on le commercialise pas à l'étranger حتى نلقاو شي نقولوا فورمول اخرى ولا شي طريقه اخرى. دونك هنا لخصتها لكم في هاد deux éléments. L'entreprise, à travers évidemment le marketing international, recherche de nouveaux débouchés. يعني كتقلب على des marchés جداد. Les débouchés هما les marchés. و les marchés هما واحد l'espace اللي كيكون اما ريال ولا فيكتيف. ريال بحال مثلا الا مشيتي للسويق هذاك راه مارشي، حنا كنقولوا ليه المارشي، ولكن هو سي ان مارشي اللي كتلاقى فيه لوفر لا دوموند. لوفر هما الخضاره هما لي فروي ايتترا، لا دوموند هما الناس اللي كيجيو يشريو. دونك هذاك سي ان مارشي ريال اللي كاين في واحد البلاصه، يعني كيمشيو ليه ديريكتومون. باغ كونطخ ملي كنهضروا على لو مارشي في ليكونومي كنهضروا على ان اسباس فيكتيف اللي زعما ماشي كنمشيو اسباس باين، ولكن اللي فيه اون اوفر اي اون دوموند، ديفيرون سيكتور ديفيرون مارشي كتلاقى فيهم كما قلنا l'offre et la demande. Donc les débouchés هما les marchés. Alors l'entreprise recherche de nouveaux débouchés, bien sûr فين غتبيع les produits ديالها، de nouveaux clients etc. Et la pérennité. La pérennité هي la continuité sur un marché en constante évolution. Ça veut dire باش تعيش l'entreprise خاصها دير بزاف ديال لي زيليمون، دير بزاف ديال لي استراتيجي، بزاف ديال لي ميثود تحترمهم etc. باش تقدر تعيش في المارشي اللي كيتغير بصفه مستمره. فوالا دونك هادو هما لي زوبجيكتيف ديال الماركتين. الوغ لي تيب دو ماركتين دابا عندنا ثلاثه ديال الانواع. كاين الماركتين جلوبال ولا كيتسمى اوسي لا ستاندارديزاسيون، وكاين الماركتين لوكال اللي كيتسمى لادابتاسيون، كاين الماركتين جلوكال اللي جامع بيناتهم بجوج، جلوبال اي لوكال كيتسمى جلوكال. الوغ الماركتين الاول جلوبال ولا ستاندارديزاسيون سا فو دير كتكون عندنا واحد لا تكنيك ولا واحد لا استراتيجي ماركتين اللي كنبيعوا بها لي برودوي ديالنا على ليترونجي. سا فو دير مثلا انا شركه عندي واحد السمعه تجاريه في المغرب وبغيت نخرج لي برودوي ديالي نبيعهم على برا، الوغ كنخلي نفس لي برودوي نفس لا استراتيجي كوميرسيال هي اللي غنبيع بها على برا. شنو اللي كيعاونني هي ديك لا غونومي ولا ديك لا ريبوتاسيون ولا السمعه التجاريه اللي خديتها في المغرب غنحاول نبيع بها على ليترونجي. بيان سور كيكون واحد التغييرات بسيطه، ولكن اون ميم طون كنحافظوا على نفس لا بوليتيك كوميرسيال، على نفس لا بوليتيك برودوي. يعني كنحاولوا ما نغيروش من الشكل ولا نقولوا حنايا لا فورم بوبليسيتير ديال لونتربريز. سا فو دير هذيك لا ريبوتاسيون اللي كسبناها في المغرب غنحاولوا نبيعوا بها لي برودوي ديالنا على ليترونجي ايفيدامون ابري ايتود ايتترا. كاينه لا بوليتيك الثانيه ولا تيب دو ماركتين الثاني اللي كيتسمى ماركتين لوكال ولا ادابتاسيون. وهنا لونتربريز ملي كتبغي تبيع لي برودوي ديالها على ليترونجي خاصها تادابتا مع لا دوموند اترونجير. سا فو دير هذاك الشيء لي برودوي اللي غنصيفطهم خاصهم يكونوا ils répondent aux besoins ديال لي كليون تما، على كولتور داشا اللي عندهم، زعما لو بوفوار داشا ديالهم. يعني خصنا ندرسوا هاد لي زيليمون كاملين. وجينيرالمون لونتربريز كتبيع دي برودوي اللي ما كتبيعهمش مثلا في المغرب كتبيعهم على برا. علاش؟ باسكو لي برودوي اللي كتبيعهم في المغرب ما غاديش يتباعوا ليها الا هزت نفس لي برودوي حطاتهم على برا، باسكو سي ان مارشي كومبليتمون ديفيرون.
على المغرب مثلا. دونك نعطي حاولت نعطيكم غير ان اكزومبل. دونك هذا كيتسمى ماركتين لوكال ولا دادابتاسيون لوكال، كنقصدوا به زعما في لو مارشي اترونجي، يعني ملي كتمشي لواحد لو مارشي كتبدا تبيع فيه ديك الساعه كيولي تسمى لو مارشي لوكال. كاين عاوتاني لو ماركتين غلوكال، وهاد غلوكال صافي دير كتكون عندنا مثلا كومبينيزون، يعني كنجمعوا ما بين الماركتين جلوبال و لو ماركتين لوكال. ça veut dire كنستعملوا واحد لا بوليتيك d'adaptation tout en vendant des produits qui peuvent répondre à certains critères اللي كاينين في المغرب. دونك مثلا غنجاوبوا على لي بوزوان اللي كاينين في مثلا غنبيعوا في فرنسا، نجاوبوا على لي بوزوان ديال لو مارشي فرونسي ولا لي كليون فرونسي، ولكن غنقصوا من لي كو ديال لا استراتيجي دادابتاسيون. صافي دير حيت دابا باش نشرح لكم واحد لو كونسيبت اخر، دابا باش كنبغيو ناخذوا مثلا واحد لي برودوي اللي غيتنتجوا في المغرب وغيمشيو يتباعوا على برا، كيكون ايفيدامون لو كو ريدوي، ولكن الا بغينا نادابطيوهم على لي نورم ولا القوانين اللي دايرهم مثلا الاتحاد الاوروبي، كيتقام علينا البرودوي غالي. دونك حنا هنا غنحاولوا بيان سور نجاوبوا على لي بوزوان ديال لي كليون، نبيعوا لهم واحد لو برودوي ادابطابل لي بوزوان ديالهم، ولكن كنقصوا من ليكو، كنحاولوا ما انفيستيوش بزاف في ليكو ديال لا ريشيرش ديفلوبمون ولا ديال التجديد لينوفاسيون ايتترا، نقصوا منهم، ولكن نعطيهم واحد لو برودوي اللي غيكون ادابتا اولا ادابتي مع لي بوزوان ديالهم. فوالا دونك هذا هو لو مارشي غلوكال ولا لو ماركتينغ غلوكال باردون. Alors, les facteurs qui mènent au marketing international. Alors, شنو هي الحاجة دابا اللي كتخلينا ولا الحاجات اللي كتخلينا نبداو نفكروا نبيعوا دي برودوي à l'étranger. يعني ملي كنبداو نهضروا على الماركتين انترناسيونال خاصنا نبداو نديروا سكون ابل انترناليزاسيون، صافي دير نبداو نبيعوا دي برودوي على ليترونجي. علاش؟ شنو الهدف من هادشي ولا شنو هي الاسباب؟ السبب الاول هي لا ريشيرش ديكونومي ديشيل. ليكونومي ديشيل هي ملي كنبداو نقلبوا نزيدوا في لا برودكسيون، نتجو بزاف باش نقصوا من لو كو بار برودوي ولا لو كو يونيتير بار برودوي. دونك بحال علاش؟ حيت شي مرات ملي كتكون مثلا كدير تخدم الماكينات، الضو، الماء، الناس ايتترا، وفي الاخر كدير واحد الانتاج قليل، الا جيتي تحسب غتلقى ان لو كو طالع ولكن ما نتجتيش بزاف. دونك هنا لي زونتربريز بيسكو غتنتج غتبيع في المغرب وغتنتج اوسي باش تبيع على ليترونجي، دونك كيعتبروا انها elle va réaliser des économies d'échelle. Évidemment ce n'est pas toujours le cas، ولكن في la majorité des cas كاينه. دونك غننتجوا بزاف وغنقصوا من لي كو par produit ولا le coût unitaire par produit. l'abaissement des coûts de production. Donc évidemment ملي كنبداو نتجو بزاف وكنربحوا دونك يتنقصوا علينا لي كو دو برودكسيون، ça veut dire كيولي عندنا موندغ كو، يعني برودوي كيتقام علينا رخيص. علاش؟ حيت نتجنا بزاف واحد لو لابس دو طون بواحد لي كونتيتي بواحد لي ريسورس تكنيك ولا ماتيريال باينين. Alors une demande spontanée ça veut dire كتجينا الفرصه فاش نبيعوا دي برودوي على برا à travers la prospection اللي غنهضروا عليها après. دونك كنبداو نقلبوا حنايا نانتيسيبيو لا دوموند ونعطيهم لي برودوي كيل ريشيرش à travers هاد القضيه ديال ليكسبورطاسيون ولا ديال التصدير. Alors une production excédentaire شي مرات كيكون عندنا مثلا فائض في الانتاج، وهذه هي production excédentaire. Alors الطريقه اللي غتعاونني باش نليكيدي هذاك لي برودوي هي الا كنت كنصدرهم على برا. بيان سور ما يمكنش ننتج عاد نبدا نقول راه عندي برودكسيون اكسيدونتير خصني نصدرها، لان ديك الساعه ما غيكونش شي واحد اللي غيبغي يشريها بواحد الثمن مناسب، يعني تقدر تبيعها بالخساره. ولكن شي مرات كيكون عندنا فائض في الانتاج في البلاد، مثلا عندنا الزرع، عندنا العدس، عندنا اللوبيا، جو دي نابورت كوا مي جو دون جوست دي زيكزامبل. دونك هذه طريقه باش كنصدروا هذوك لي برودوي كنستافدوا من الحاجه اللي ما غتباعش لينا في لو مارشي لوكال. علاش؟ لان عندنا اكتفاء ذاتي. دونك باش نبيعوا هذاك الفائض بيان سور حنا ما كرهناش العمله الصعبه تقد تدخل ديما، دونك غنبيعوا هذاك الشيء اللي عندنا. دونك ليفولوسيون technologique des produits et raccourcissement du cycle de vie. D'accord. Alors هنايا évidemment ملي كيبدا التطور التكنولوجي الا ما كناش الافو ما كناش حاضين مع التطور التكنولوجي وحنا بقينا خدامين بدي ماشين اونسيان ولا بدي استراتيجي دو برودكسيون اونسيان، كيبان الفرق في لي برودوي. اون اي ديباسي وكياخذ لنا وقت كبر في لا برودكسيون. دونك هنا خاصنا ديما نردوا البال وخاصنا
من لي شوز اللي خلاونا نفتحوا على العالم الخارجي ان ولا هذا التطور التكنولوجي ايتترا. راكورسيسمون دو سيكل دو في دو برودوي سا فو دير دابا اغلبيه ديال لي زونتربريز كيقلبوا انهم البرودوي ما يطولش لك واحد المده طويله. علاش؟ باش ترجع تشري من عندهم لي برودوي انوفو. دونك هنا لا ديوري ديال الحياه ديال البرودوي ولات قليله ولات ناقصه. Ce qui fait que le client il est en train de chercher un autre produit. Yani à peine il achète un produit, il est en train de rechercher un autre. Ça veut dire هاد الشيء علاش كنقولوا le cycle de vie raccourci يتنقص ولا زعما ولا قصير ما بقاش كما كان avant. Alors, le développement rapide des besoins des consommateurs. Évidemment, en tant que consommateur, تغيرنا بزاف في الطريقة باش كنكونسوميو. ما بقيناش كنرضاو بأي حاجة ولا عندنا دي besoins quotidiens اللي ما كانوش avant. دونك هادشي كامل خلانا نتطوروا في هاد القضيه ديال الانتاج باش نصيفطوا ولا نصدروا على برا. الوغ لي ديفلوبمون دي موين دو كومونيكاسيون لا بوبليسيتي ايتترا خلات ان الناس ولاو كيعرفوا لي برودوي اللي كاينين على ليترونجي دونك ils les demandent. Les visions stratégiques de l'entreprise, risque rentabilité. Alors, l'entreprise, il a quand même une vision stratégique ou une vision à long terme. غتفكر انها الا بدات كتصدر لي برودوي على ليترونجي غتربح اكثر ما غتخسر. وسورتو الا كانت عندها une stratégie évidemment الا دارت une étude marketing très approfondie. دونك ديك الساعه غيولي عندها évidemment un risque. كاينين لي ريسك ديما يعني الاخطار كاينين ولكن en même temps كاين عندها une possibilité de gagner اكثر من هي une possibilité de perdre. voilà. الوغ دابا نمشيو لي ليميت. دونك كما قلنا ديما كاينه حاجات سلبيه وكاينه حاجات ايجابيه. دابا حنا هضرنا على الايجابي تاعها نهضروا دابا على السلبي. الوغ السلبي شنو هو الماركتين انترناسيونال؟ شنو المشاكل اللي يقدر يخلق لينا ولا الحاجات اللي ما كيوريهمش لينا مزيان؟ الوغ مثلا شي مرات نقدروا نديروا لا سوز استيماسيون دي كو. صافي دير نقدروا نقولوا مثلا ها شحال غنخسروا ها شحال غنخسروا في لي برودوي في لا ديستريبيسيون داكشي كامل باش نوصلوا البرودوي لعند الكليون وها شحال غادي نربحوا. فينالمون ملي كنبداو في لوبيراسيون وكنبداو نبيعوا كنلقاو راسنا كنخسروا ما كنربحوش ولا كنلقاو داك الهامش ديال الربح ناقص عندنا بزاف. علاش؟ حيت في الاول ما حسبناش ليكم مزيان ما دققناش في ليكم مزيان. دونك بانت عندنا حتى بدينا في لوبيراسيون دو فونت ولا في لوبيراسيون ديكسبورطاسيون. Alors, donc la sous-estimation des coûts اللي كتعدي بينا ان les recettes attendues sont surévaluées. ça veut dire كنكونوا قلنا ان مثلا غادي نربحوا 100,000 في الاخر ملي كنجيو نحسبوا كنلقاو راسنا كنربحوا غير 20,000. دونك درنا سوغ-استيماسيون. ça veut dire افترضنا اننا غنربحوا اكثر من القياس. alors que ملي بدينا كنبيعوا كنلقاو راسنا اننا كنربحوا قل بزاف من داكشي اللي توقعناه. لي كو sous-évalués ça veut dire ما حسبناش لي كو مزيان. دونك حسبناهم ناقصين ملي جينا كنشوفوا شحال لي كور لقيناهم طالعين بزاف. موفيز ابريسياسيون دي كونكورون. دونك ما درناش ايتود ابروفوندي على لي كونكورونس كيف ملي دخلنا لو مارشي كنبيعوا لي برودوي اتاكاونا لي كونكورون ما كيخليوناش نبيعوا ولا ما قدرناش نوصلوا لي كليون بوتونسييل. دونك ما قدرناش نبيعوا لي برودوي ديالنا. هادشي كنقصدوا بموفيز ابريسياسيون دي كونكورون. موفيز ايفالواسيون دو لانسيدونس دو لا ديستانس كولتوريل. اخيب حاجه توقع l'entreprise هي انها تصايب لي برودوي تيتودي لو مارشي تدرس كاع لي كوتي ديال ليكسبورطاسيون. فينالمون ملي يوصل لو برودوي لو مارشي étranger يلقاو ان كاين مشكل ديال لا كولتور. ça veut dire البرودوي مختلف على لا كولتور ديال لي كليون اولا شي حاجه فيه كتخرق لا كولتور ولا لي كرويانس ولا لي زابيتود ولا التقاليد والعادات ديال واحد المجتمع. داكور. دونك هنايا اش كيطرا؟ évidemment les clients ne vont pas l'acheter وهذه c'est une perte grave بالنسبه للانتربريز حيت شي حاجه اللي كتقيس لا كولتور ولا الثقافه ديال واحد لو سيتويان ولا ديال واحد لو كونسوماتور évidemment il ne va pas l'acheter ودونك غيبقاو ضايعين في هذاك لو برودوي. فوالا. Alors, deuxième point, l'environnement international incontrôlable. هنا كنقصدوا ان هاد l'environnement international incontrôlable شي حاجه اللي ما كتحكمش فيها l'entreprise اللي جينيرالمون كيكون لو مارشي ايترونجي ما كنتحكموش فيه. كاينين واحد العوامل فيه اللي امبوسيبل لونتربريز تقدر تموديفيهم. مثلا لي زيليمون ريغلومونتير اي ليجيسلاتيف بحال دابا كيتغيروا قوانين كيتزادوا في الضرائب كيوليو مثلا دي كونفلي بوليتيك مع واحد لو بي دونك ما نقدروش ندوزو السلعه.
ولا من كاريمون كيحبسوا لينا كاع لو باساج ديال لا مارشانديز كامله. دونك هادي انستابيليتي بوليتيك ايتترا. موديفيكاسيون ريغلومونتير مثلا كيطلبوا لك وراق جداد باش دوز السلعه ودوك الوراق صعيب عليك باش تاخذهم. ليجيسلاتيف اي حاجه اللي عندها علاقه بالقوانين انسي دو سويت. فارياسيون دو تو دو شانج دونك كيتغير طو دو شانج. طو دو شانج هو لا فالور ديال العمله ديالك بالعمله برانيه بحال مثلا الاورو كيساوي 11 درهم دونك هذا طو دو شانج كيعطينا ليغاليتي ولا لا فالور ديال واحد العمله بعمله اخرى. دونك ملي كيبدا هاد التغيرات في العمله ولا ما كانش هاد الشيء ايفيدامون مدروس افون سا كري دي بروبليم سوا بور لو فورنيسور سوا بور لو كليون. instabilité financière aussi donc الا كان عندك مشكل في الليكيديتي باش دير لا برودكسيون ايتترا ça pose aussi des problèmes. دونك هادو كاملين سي عوامل اللي ما كنتحكموش فيهم. instabilité financière aussi تقدر تكون aussi عندها relation مع l'instabilité économique en général ça veut dire بحال مثلا une crise économique mondiale etc. فوالا دونك هادو من لي ليميت ديال الماركتين انترناسيونال. سافدير ماشي ديما كنقدروا نتحكموا في لونفيرونمون اي ان ميم طون الا ما كانش لونتربريز دارت اون ايتود بيان فيسلي بيان ابروفوندي كيوقعوا دي بروبليم او مومون ديال لا رياليزاسيون دو لوبيراسيون ديكسبور. وهنا عطيتكم فكره بسيطه غير على لو سيكل دو في هادي غير رابيدمون. في لو مارشي اترونجي ولا ملي كنكونوا نهضروا على لو ماركتين انترناسيونال كيكون عندنا ان سيكل دو في دو برودوي ديفيرون. مثلا لا فاز الاولى لونسمون دون ان بيي ديفلوبي ça veut dire كنصيفطوا لو برودوي في ان بيي ديفلوبي باش يتباع. exportation vers d'autres pays riches دونك كنصيفطو هذاك لو برودوي عاوتاني دي بيي ريش ولا دي بيي ديفلوبي حتى هما. اكسبورطاسيون فيغ لي بيي en développement donc كنبداو نصيفطو هذوك لي برودوي مثلا aussi لدي بيي en développement ولا دي بيي en voie de développement ولا دي بيي كيما يسميو certains sous-développés. ça veut dire اللي باقي ما عندهمش لا كاباسيتي دو برودكسيون باقي ما عندهمش لي مويان باش يديروا الانتاج etc. Quatrième phase, apparition d'une concurrence locale dans les pays en développement. Donc, les pays, puisque ما عندهمش la capacité de production, عندهم certains producteurs ولكن ما كاينش كيجي هذاك هاد السلعه اللي جات من لي pays développés ولا لي pays riches كتهجم لينا على لو مارشي لوكال وكتبدا تنافس لينا الناس اللي ديجا ولا لي زونتربريز اللي ديجا انستالي مثلا. Cinquième phase كيوليو هادوك لي بيي اون ديفلوبمون كي اكسبورتيو فيغ لي بيي ريش كيما كيديروا بزاف ديال لي زونتربريز كيمشيو il سامبلونت ولا ال سامبلونت مثلا اون اند اون بنغلاديش اون شين ايتترا باش كتبدا دير لا برودكسيون كتصيفط السلعه ديالها لي بيي ديفلوبي بواحد الثمن اللي غالي. علاش؟ حيت اليد العامله رخيصه حيت لا ماتيير دو برودكسيون رخيصه دونك كتقام عليهم داكشي رخيص. مي هنا كنقصدوا ان شي مرات كيجينا ليكسبورطاسيون من لي بيي ديفلوبي مي فينالمون aussi les entreprises le pays local ou les entreprises les pays en voie de développement qui بداو كيتعلموا من هذاك le cycle de production من les étapes de production de commercialisation qui بداو هما كيصدروا les pays riches. donc هكا ولا le développement ديال un cycle de vie de produits au niveau international. Alors نمشيو دابا لا ديمارش انترناسيونال. هنا غنشرح لكم باختصار. الوغ في لو ماركتين كاينين جوج ديال الانواع في هاد لو كا اللي كنهضروا عليه. كاين لو نيفو استراتيجيك كاين لو نيفو اوبيراسيونيل. Alors, ملي كنهضروا على ماركتين استراتيجيك ولا نيفو استراتيجيك ça veut dire la vision ديال لونتربريز من هنا لقدام كيفاش باغا دير لا رونطابيليتي كيفاش باغا تربح لي بينيفيس شنو هما البوزيسيونمون اللي باغا تاخذو شنو هما لي بار دو مارشي اللي كتحاول تفيزيهم شنو هما لي كليون بوتونسييل اللي كتحاول توصل ليهم شنو هما لي كونكورون ديالها. دونك هادي هي لو نيفو استراتيجيك ça veut dire la vision globale ديال لونتربريز à moyen et à long terme. alors ملي كنهضروا على النيفو اوبيراسيونيل هي الطريقه باش بغينا نطبقوا هاد لا استراتيجي. مثلا كنقول سورتو كونط اون بارل دو ماركتين ميكس ça veut dire في لا بوليتيك برودوي شنو بغيت نبيع برودوي كيفاش خاصو يكون الشكل ديالو ايتترا لو بري بشحال بغيت نبيعو سور كوا جو في بازي لو بري لا ديستريبيسيون فين بغيت نبيع لو برودوي اي فينالمون كيفاش غادي نوصلوا لو كليون يعني كاع لي ديمارش اللي غنديروهم باش نوصلوا لو برودوي ديريكتومون لو كليون. هنا كنسميوه نيفو اوبيراسيونيل حيت الطريقه باش كنصايب هذيك لا استراتيجي وكنحطها في الواقع. كنتي اش كنسميوه لو نيفو ولا لو ماركتين اوبيراسيونيل. اوكي
نمشيو دابا le diagnostic export. Diagnostic export c'est très important نهضروا عليه في هاد la partie هادي. D'ailleurs راه كانت واحد لا في elle a fait un commentaire sur le diagnostic. Voilà, better be late than ever كيقولوها بزاف لي زونغلي. دونك هاد لا بارتي هادي ديزولي تعطلت عليكم فيها، ولكن فريمون راه كيما قلت لكم راه كيسيون غير ديال الوقت وديال لا جيستيون ديال الوقت. افيك لا نافيت سي ان بو ديفيسيل بور موا دو فير زعما دي فيديو كونستامون، ولكن فريمون جيسي دو شونجي سا ان شاء الله. اسبيرون من هنا لقدام انا نقدر نحط لكم لي فيديو اكثر. Voilà, donc 3 éléments doivent être analysés par le responsable du marketing international d'une entreprise. Donc, فاش كنبغيو نديرو étude باش نديرو implantation ولا باش نبداو نبيعو des produits à l'étranger, كيخصنا ندرسو 3 ديال les éléments. Alors, les éléments contrôlables اللي هما ندرسو le marketing mix, les éléments incontrôlables internes هو le marché domestique ولا le marché local اللي كاينه فيه l'entreprise, et évidemment le marché international ou le marché étranger اللي كيتسموا les éléments incontrôlables externes. Donc ملي كتسموا incontrôlable ça veut dire شي حاجه اللي ما كتحكمش فيها l'entreprise اللي elle subit des facteurs اللي كيجيو وكيأثروا عليها واخا ما تبغيش ما عندهاش لو شوا. كاين دي زيليمون كونترولابل اللي هي اللي غادي تخدم عليهم باش تاميليوريهم. ايفيدامون بنين كنهضروا على لي زيليمون انكونترولابل تقدر تنقص من الحده ديالهم ولكن ماشي تموديفيهم. الوغ هنا كاين هذا الشيما هذا اللي هزتو من الانترنت اللي هو بان ليا شيما لي زوين. الوغ نعطيكم مثال بحال دابا الشيما كونترولابل اللي هضرنا عليه الفوق اللي هو لو ماركتين ميكس، يعني غتخدم على لا بوليتيك برودوي، لا بوليتيك بري، لا بوليتيك ديال لا ديستريبيسيون، ريزو دو ديستريبيسيون، هنا ناقص واحد الاو، بروموسيون ايتترا. مي بالنسبه للانفيرونمون دوميستيك ان كونترولابل هو اللي عندكم هنايا. دونك لا ستركتور دو لا كونكورونس، لو كليما ايكونوميك، لي فورس بوليتيك اي ليغال، هادو شي حاجات اللي ما تنتحكموش فيهم. دونك لونتربريز ما تقدرش تموديفيهم ولكن كيأثروا عليها في لو مارشي لوكال. مثلا اكزومبل ديال المغرب، ليكزومبل الا المغرب بغا ولا اون انتربريز مغربيه بغات تكوميرسياليزي دي برودوي على لترونجي، لونفيرونمون اترونجي ولا انكونترولابل اكسترن كيأثر عليها اللي هو هذا. مثلا لي فورس ايكونوميك، les forces concurrentielles, le niveau de technologie, la structure de distribution, la géographie et infrastructure, force culturelle, force politique et légale. يعني هادو كاملين المؤثرات اللي هي ما تتحكمش فيهم، ولكن باش تنقص كما قلنا من الحده ديالهم خاصها دير اناليز دو مارشي، خاصها دير ايتود دو مارشي. اناليز الاولى تكون تاناليزي فيها هاد لا بارتي ديال الماركتين ميكس، الثانيه تاناليزي فيها لو مارشي دوميستيك، ليتود دو مارشي الثالثه تاناليزي فيها لي مارشي اترونجي وكيفاش غيأثروا ليها على لا استراتيجي ديالها باش باغا تكوميرسياليزي. دونك هادو هو فكره اوليه على دياغنوستيك اكسبور. دابا نمشيو لو ديتاي. الوغ شنو هما الصعوبات اللي كيتحطوا لينا فاش كنبغيو نديرو دياغنوستيك اكسترن، ومن بعد انا نشرح لكم ابري شنو هو دياغنوستيك اكسترن. الوغ difficulté الاولى هي difficulté juridique et administrative. شي مرات ملي كنبغيو نبيعو دي برودوي على لترونجي ولا نصدرو دي برودوي لترونجي كيكونوا بزاف ديال العراقيل au niveau ديال au niveau légal ça veut dire قوانين etc et au niveau administratif يعني اي حاجه عندها علاقه بالبيروقراطيه، يعني الوراق دي دوكيومون مطلوبين ماشي ديما كيكون ساهل على لي زونتربريز باش يصيفطوا السلعه ديالهم على برا. الوغ سوا au niveau ديال المغرب باش تخرج السلعه من هنا، سو au niveau ديال ليترونجي، وجينيرالمون سي au niveau ديال ليترونجي، حيت في المغرب واخا هكاك كاينين بزاف ديال التسهيلات دابا باش يكون التصدير ديال لي برودوي على برا. الوغ كاين عاوتاني باغمي لي ريسك لو ريسك بوليتيك، وهذه غتهضروا عليها في لونفيرونمون انترناسيونال وغتهضروا عليها اوسي في لو بايمون انترناسيونال. هاد لو ريسك بوليتيك سي كو ملي كيوقع شي كونفلي بوليتيك ما بين جوج ديال البلدان كلشي كيوقف، يعني لا استراتيجي كامله كتوقف، لا استراتيجي كوميرسيال، لا استراتيجي بوليتيك، لا استراتيجي ايكونوميك ايتترا، يعني كاع المناقشات كيوقفوا، وهذا الشيء كيخلق لنا دي فوا مشاكل مع البلدان الاخرى. دونك هذا اوسي ستان تشالنج، يعني نقدر نكونوا اون بلين اوبيراسيون ديال ليكسبورطاسيون وكلشي يوقف. علاش؟ لان كاين واحد الخلاف سياسي ما بين جوج ديال البلدان. Alors la différence du comportement d'achat كما قلنا قبيله، ملي كنبدلوا من l'environnement اللي حنا فيه وكنمشيو لان environnement étranger كتبدل الكومبورتمون داشا.
كتبدل لا كولتور داشا، يعني ما عندناش نفس الثقافه، ما عندناش نفس الافكار، نفس العادات، نفس التقاليد. دونك الطريقه باش ان كليون غيشري ولا لي بوزوان ديالو مختلفين على لي بوزوان ديال الناس في بلاد اخرى. Alors, le changement continu de l'environnement international. Alors, l'environnement international بالطبع كيتغير دغيا على حساب مثلا تغيرات اما ديال سياسيه، تجاريه، ثقافيه. دونك بزاف ديال لي شانجمون اللي كيقدروا يوقعوا، اي اون ميم طون هادشي كيأثر على لي زونتربريز وكيأثر علينا فاش كنبغيو نديرو ان دياغنوستيك اكسبور. دونك ماشي ديما واخا كان ايفاليو مزيان، شي مرات كتخرج لينا شي حاجه من الجنب. الوغ نمشيو دابا الدياغنوستيك اكسبور. غنرجع لكم لهاد لا فراز اللي كتبت هنايا. الوغ افون ديكسبورتي خاصنا نديرو واحد لي زيليمون، وهاد لي زيليمون هما اللي غنهضروا عليهم هنا. الوغ دياغنوستيك اكسبور هي واحد ليتود اللي كنديروها باش كندرسو le potentiel stratégique ديال اون انتربريز ملي تبغي دير اون اوبيراسيون ديكسبور. سا فو دير قبل ما نصدروا واحد السلعه على برا ولا واحد لي برودوي على برا، خاصنا نديروا واحد الدراسه، وهاد الدراسه هي اللي كتسمى دياغنوستيك، دراسه الحاله، باش كيبان لينا واش هاد لونتربريز ملي غتصدر لي برودوي واش غيكون عندها شي ربح فيها ولا لا، واش كاين ان بوزوان ولا ما كاينش، واش كاينين دي كونكورون اللي غينافسوها ما يخليوهاش تبيع لي برودوي ولا لا. دونك كندرسوا كاع لي زيليمون ريلاتيف لهاد لوبيراسيون اللي باغا دير لونتربريز، سورتو ديال لانترناليزاسيون ولا ديال ليكسبورتاسيون. Alors, le diagnostic d'export est divisé en deux phases. Phase جوج ديال المراحل. المرحلة الأولى اللي هو diagnostic externe، المرحلة الثانية اللي هو diagnostic interne. Alors, diagnostic externe هي فاش كندرسوا l'environnement ديال l'entreprise. Ça veut dire لو مارشي اللي باغا تمشي ليه، لي زوبورتونيتي ولا الفرص اللي عندها باش تنجح فيه، لا رونطابيليتي، سميتو لي كونكورون، المساعدات اللي تقدر تاخذها من هذاك الدوله اللي غتصدر ليها، انسي دو سويت. زائد كنشوفوا لي موناس، شنو هما التهديدات. دونك بحال هذا لا ماتريس صوت ولا ديك ديال موناس اوبورتونيتي بوين فيبل بوين فور. دونك هذيك كندرسوا بها كاع لي فورس اي لي فيبليس ديال لونتربريز او نيفو انترن اي او نيفو اكسترن. انا غنفسرها لكم هنا كنهضروا على لي موناس اي لي زوبورتونيتي، حيت دياغنوستيك اكسترن كنهضروا عليه ملي كندرسوا لونفيرونمون ديال لونتربريز، يعني اي مؤثرات خارجيه على لونتربريز اللي كتاثر عليها ديريكتومون كيتسمى دياغنوستيك اكسترن ولا menace opportunité. Diagnostic interne كندرسو l'entreprise واش عندها les ressources suffisantes باش دير هاد l'opération d'export. Ça veut dire واش عندها موارد ديال الانتاج، واش عندها لي ريسورس ماتيريال ولا لي ماشين سوفيزونت باش دير الانتاج، لي كومبيتونس الناس اللي غيخدموا ولا اللي غيديروا الانتاج واش عندهم واحد القدره انهم يديروا هذا الانتاج ولا لا، واش عندهم المهارات الكافيه، انسي دو سويت. وهادو هما لي بوين فور اي لي بوين فيبل. دونك هذا كيتسمى دياغنوستيك انترن. سا فدير كنديروه وسط لونتربريز اشنو عندها كنقاط القوه ولا نقاط الضعف. وهاد دياغنوستيك اكسبور عنده جوج ديال لي زوبجيكتيف، جوج ديال لي فوكاسيون. فوكاسيون الاولى هي نشوفوا لا كاباسيتي ديال لونتربريز ا اكسبورتي، واش لونتربريز عندها القدره انها تبدا في هاد لوبيراسيون ديكسبورتاسيون. والفوكاسيون الثانيه ولا لوبجيكتيف الثانيه نشوفوا واش عندها فرص للنجاح ملي تصيفط لي برودوي ديالها على برا. دونك هادو جوج ديال لي بوين اسونسيال. الا ما كانتش لا ريبونس ديال هادو بجوج هي وي، دونك سي با لا بين دو كونتينيوي، اون اريت. علاش؟ حيت الا ما كانش عندها لي ريسورس خاصها توفر لي ريسورس بعدا، عاد نبداو نهضروا على واش عندها بوسيبيليتي ولا لا انها تنجح مثلا في ديك لوبيراسيون ولا نو. الوغ او دياغنوستيك اكسبور كما كتبت لكم هنايا في هاد لا بارتي كيخصو زعما يحط en considération des éléments ولا des données ولا واحد النقط quantitative، يعني بازي على ارقام mesurable etc. مثلا chiffre d'affaires, part de marché, volume de production اللي تقدر توصل ليه، mais aussi des aspects qualitatifs مثلا بحال كما قلت لكم قبيله la formation et la compétence ديال البيرسونيل. ça veut dire واش البيرسونيل عنده الكفاءات الكافيه باش نبداو في هاد لوبيراسيون ولا لا، وكاينه لا موتيفاسيون ainsi de suite. Et les performances de l'entreprise. شنو هو les possibilités de rentabilité et de croissance مثلا.
وهاد الا كانوا عندنا الجواب عاوتاني ديال هادشي كامل هي وي سي بارفي يعني سي ان بون ديبي. دونك الا كانوا دي امéliorations باردون غادي نديروهم et on va se développer pour atteindre داك لو دوغري ديال اننا نبداو في لوبيراسيون ديكسبور. Alors دابا نهضروا على لا استراتيجي انترناسيونال دو لونتربريز وهنا بصفه عامه غير باش نعطيكم فكره. لونتربريز ملي كتبدا تفكر انها تبدا اون اوبيراسيون ديال ليكسبورطاسيون ولا تبدا تصدر لي برودوي ديالها على برا ايفيدامون كتكون عندها اون استراتيجي ولا واحد لو بلان داكسيون. هذاك لا استراتيجي ولا واحد الطريقه ديال التفكير اللي غتولي خدامه بها لونتربريز كامله في كاع لي ديبارتمون كاملين اللي كاينين في لونتربريز. اشنا هي هاد لا استراتيجي؟ هي لي دومين زعما لي زوبجيكتيف اللي كتحطهم لونتربريز باش توصل ليهم واللي باش توصل ليهم كيخص يكون عندها دي ريسورس فينانسيير هيومان تكنولوجيك تكنيك ماتيريال ايتترا. يعني الا ما كانوش عندنا هاد لي زيليمون هادو راه ما يمكنش اصلا نحطوا اون استراتيجي او ديبي وتنجح. دونك خاص يكون عندنا يعني كتحط لونتربريز لا استراتيجي سي ان انسومبل دوبجيكتيف ا اتاندر اي دي ريسورس qui doivent être disponibles يعني les ressources financières كما قلنا humaines ainsi de suite. Alors la stratégie كتكونسيرني ثلاثه ديال لي زيليمون. Alors اول حاجه la segmentation stratégique, ثاني حاجه le positionnement concurrentiel pardon et ثالث حاجه واللي هي très importante l'innovation technologique. Alors la segmentation stratégique هي la segmentation اللي قريتو في première année ملي كنقسموا le marché en des segments, en segments ولا en sous-segments. هاد لي سيغمون هما بحال دي جروب داشتور اللي كيكونوا عندهم تقريبا دي بوزوان اون كومون ولا كيكون عندهم خصائص متشابهين فيها. مثلا كلهم كيقلبوا على لو بري ولا كلهم كيقلبوا على لا كاليتي ولا دونك هادو سي دي سيغمون اللي كيكونوا متشابهين. وحتى ملي كنهضروا على استراتيجي انترناسيونال خاص تكون اون سيغمونطاسيون باش نعرفوا لمن غادي نبيعوا لي برودوي. Alors deuxième point, le positionnement concurrentiel. Ça veut dire une fois la segmentation كتحط كنبداو نفكروا اشنا هي البوزيشنمون اللي باغا تاخذ لونتربريز في المارشي. واش بغات تكون ليدر ça veut dire يكون عندها المونوبول ولا بغات تكلاسا كسويفور ولا دير مثلا اون استراتيجي دالينيومون ça veut dire تقاد مع لي كونكورون. الوغ الا كانت باغا اون زعما باغا تكون عندها بوزيشنمون ديال ان ليدر ولا اللي شاده السوق دونك خاصها دير بزاف ديال لي زيليمون تحطهم اون كونسيديراسيون باش تقدر توصل لهاد ليليمون. وخاصها تشوف لو مارشي ديجا واش فيه بزاف ديال لي كونكورون واش فيه شويه ديال لي كونكورون. دونك هادشي كامل كيعاوننا باش نحطوا واحد لا استراتيجي international au niveau du marketing. Alors troisième point il y a l'innovation. L'innovation هي التجديد. ça veut dire اليوم حطينا واحد لو برودوي بواحد الشكل من هنا لقدام خاصنا نبداو نطوروا فيه. ماشي ديما غنبقى كنبيع نفس البرودوي بنفس الخصائص بنفس الشكل بنفس كل شيء. دونك مع الوقت كاع les entreprises elles se développent au niveau technologique au niveau technique au niveau apparence ولا design ولا stylique. دونك حنا خاصنا نديفلوباو حنا خاصنا نفكروا في شي طرق جديده باش نكوميرسياليزيو لي برودوي. فوالا دونك نمشيو لليمون سويفون اللي هما les étapes de planification stratégique d'export. ça veut dire ملي كنديروا اون اناليز وكيبدا كيبان لينا ان كاينه اون فورت شانس اننا ننجحوا في هاد لا استراتيجي ديال ليكسبورطاسيون. دونك كنحط لي زيليمون اللي خاصني ندير يعني شنو هما لي زيتاب اللي خاصني نتبعهم باش نوصل لهاديك لوبيراسيون ديكسبور. يعني انا باقي كندرس في لو مارشي دابا راه باقا ما درت حتى شي حاجه يعني جو سوي ان تران ديتودي واش عندي لي كاباسيتي essentiel باش نبدا هاد لوبيراسيون. دونك اول حاجه خاصني جو دوا ريشيرشي اناليزي لي انفورماسيون. ديما فاش كنبغيو نديروا واحد الدراسه ايفيدامون خاصني نقلب على المعلومات خاصني ناخذ خاصني نسول خاصني نفهم خاصني نعرف شنو هي الحاجه اللي عندي شي حاجه اللي ما عنديش. Alors deuxième point orientation stratégique et plan d'action. دونك ديما في الماركتين خاص يكون عندك هاد لي 3 éléments. segmentation كنقسم لو مارشي en segment كنختار لا سيبل ديالي لا سيبل ولا لي كليون بوتونسييل اللي غنديسيني لهم لي برودوي والبوزيسيونمون اش من بوزيسيونمون بغيت يكون عندي في لو مارشي. واش في مو ديستينغي على لي زوتر ولا غنبيع ان برودوي اللي ماشي ديفيرون على لي زوتر ولا كيفاش غادي نبيع لي برودوي ديالي ايتترا. لا بلانيفيك هنا لورينتاسيون غير شرحت لكم هاد لورينتاسيون اللي كتبت لكم هنايا هي اللي كتبت لكم هنا اوسي. لا بلانيفيكاسيون استراتيجيك دونك كما قلنا قبيله خاصني نحط ها لي زيليمون اللي عندي اشنو بغيت نوصل كيفاش بغيت نوصل. دونك خاصني نحط واحد لا بلانيفيكاسيون ولا واحد البلان داكسيون. ايدونتيفيكاسيون اي شوا دو مارشي سيبل دونك نحدد شنو هو لو مارشي اللي بغيت نبيع فيه لي برودوي. واش غنبيع دي برودوي
de grande consommation, ولا غنبيع des produits مثلا finis, ولا غنبيع des produits relatifs مثلا لأي secteur آخر. donc غنختار le marché اللي بغيت نحط فيه les produits ولا نبيع فيه les produits. alors la sélection des produits. alors شي مرات كيكونوا عندنا بزاف ديال لي برودوي اللي كتبيعهم لونتربريز، شي ال شوازي دي فوا ان ما تبيعش كاع لي برودوي اللي عندها مثلا في المغرب تبيعوا على برا كاملين. علاش؟ لان ماشي كلهم غادي تشراو ليها من طرف لي كليون، دونك كتحدد لي برودوي اللي غادي تبيعهم مثلا على حساب لي هاد لي زيليمون اللي غنهضر لكم عليهم دابا. الوغ لي طوندونس دي اكسبورطاسيون امبورطاسيون، يعني خاصني نشوفوا بعدا اول حاجه لي بوزوان اللي كاينين في لو مارشي، يعني شنو هو الطلب، شنو الناس شنو باغيين. الوغ باز دابروفيزيونمون دي فوا كيكون عندنا لابروفيزيونمون ولا لي زاشا ما كيتجيناش السلعه في الوقت. دونك الا كان شي برودوي غنجو غيوصل ليا معطل وما نقدرش نوصلو لو مارشي اترونجي في الوقت، دونك ما غاديش نديرو اصلا، يعني ما غاديش نبيعو. يعني غنحسب على حساب واش les produits ils sont disponibles ou là. Et quand je dis disponible, c'est pas la peine. Alors, capacité de production et respect des délais. Parmi les choses qui sont très essentielles, il y a la capacité de production. Ça veut dire, ملي كنعطيو لواحد الفورنيسور ولا واحد لو مارشي انني غنجيب ليه لي برودوي، خاصني نحترم لي ديلي. الا ما احترمش لي ديلي c'est très méchant. يعني pour la réputation ديال l'entreprise, c'est très méchant. Adaptation du produit. Alors, selon les besoins et préférences sur le marché, donc le produit, il faut l'adapter des fois aux besoins, évidemment sans investir كثر من القياس، mais خاصنا ديما نحترموا هذيك la marge اللي عندنا etc. ou le gain par produit. عاد ديك الساعة on adapte les produits en fonction des préférences de marché. Alors, disposition de fourniture des services après-vente. Évidemment, bla service après-vente, le produit, il n'est pas toujours un produit qui est demandé. Donc, à ce qu'on dit, le service après-vente. Alors, le choix du réseau de vente. Alors, le choix du réseau de vente, c'est très essentiel. On حسب le produit, on حسب le marché, on حسب la cible من غادي نصيفطوا هاد les produits. Donc, كنختاروا طريقة باش بغينا نوصلوا هاد le produit اللي عند les clients. Alors, mise en œuvre, ça veut dire application ديال هادشي اللي درنا الفوق كامل كنبداو نديروه. Donc, البلانيفيكاسيون استراتيجيك شنو قلت فيها اخي اوكي انا نبدا شنو غندير دونك ميز اون اوف ça veut dire application. alors évaluation des résultats c'est très essentiel. يعني ملي كنديروا هادشي كامل كنحاولوا نشوفوا première opération واش نجحات بداكشي اللي قلنا كامل، واش ربحنا ما ربحناش etc. دونك apprendre et s'adapter. من هاد لي ريزولطا اللي كيخرجوا لينا كنعرفوا راسنا واش ديك ليفالواسيون اللي درناها في الاول واش كانت لوجيك، واش كانت محترمه كاع دوك زعما لي فاكتور اللي هضرنا عليهم. الا ما كانتش ولا الا بان لينا ان ليتود كانت في جهه وحنا كنا في جهه، ديك الساعه il faut apprendre. ça veut dire il faut répéter هذيك لوبيراسيون ديتود دو مارشي ا زيرو ونحاولوا نلقاو فين كانوا المشاكل ونتادابتاو. ça veut dire ما نستسلموش، يعني نزيدوا نحاولوا مره اخرى ونحاولوا نستعملوا لي بون موين باش ننجحوا. Ok, نمشيو دابا l'approche des marchés étrangers. Alors, فاش كنبغيو نمشيو لدي مارشي étrangers, évidemment كما قلنا خاصنا نديرو des études de marché. وهاد les études de marché كيداروا على حساب اشنو بغينا نعرفو. دونك كاينين ثلاثه ديال لي ميثود ولا ثلاثه ديال لي تيب ديتود. les études générales et exploratoires. هنا ملي كنبداو نديرو étude de marché غير باش ناخدو فكره على واحد الحاجات اللي مثلا حنا ما فاهمينهمش، بحال لي بوزوان ديال لي كليون، بحال لو نومبر ديال لي كونكورون اللي كاين في واحد لو مارشي. دونك غير étude اوليه كتسمى اكسبلوراتور، لاننا غير بحال كناخدو فكره عامه على لو مارشي ولا على هذاك لو مارشي اترونجي كامل. Alors, les études sur la structure et le fonctionnement d'un marché étranger. Alors, هنا خاصنا نفهموا en détail شكون هما لي كونكورون اللي عندنا، لي فورنيسور ديالهم، لي كليون بوتونسييل، شحال كيربحوا تقريبا، واش الا دخلنا لهداك لو مارشي واش كاينه اون بلاص عندنا في لو مارشي، واش كاين ان بوزوان ديجا لي كي ني با ساتيسفي etc. دونك خاصنا نعرفوا هادشي كامل. دونك هادو سي ملي كنبداو نفهموا الفونكسيونمون كيفاش كيخدم لو مارشي étranger. Troisième étude, هي les études sera un des éléments du plan de marchéage. وهنا ملي كنبغيو نبداو نشوفو نتيستيو la politique des 4P. Donc la politique produit, prix, promotion et de distribution. Donc وكنشوفو la réaction في le marché.
دونك خاص مثلا كنلونسيو ان برودوي بواحد الكميه قليله وكنشوفوا بهذاك الثمن بهذاك الكونديسيونمون اللي فيه بهذيك لا بوليتيك كومونيكاسيون اللي درنا واش كاين واحد الفيدباك ولا واحد غيترو اكسيون ولا ما كاين والو. وهنا ايفيدامون كنجمعوا هاد على حساب هاد لي زيتود كيكونوا اما كونتيتاتيف على حساب لي شيفر كاليتاتيف على حساب دي زانفورماسيون اللي كناخذوهم مثلا بارابور لا ساتيسفاكسيون ديال لي كليون ولا لو سيرفيس ابري فونت ايتترا ولا دوكيومونتير. وجينيرالمون هاد لي زيتود كيداروا بار دي سبيسياليست ولا بار دي كابيني ديتود اللي كيعطيونا فكره مسبقه على لو مارشي اشنا هو. évidemment ça coûte un peu cher pour les entreprises ولكن c'est mieux que de s'aventurer في واحد لو مارشي اللي حنا ما عرفناش واش غنجحوا فيه ولا لا. Évidemment, la كتبتها لكم هنا, elle requiert ou ça demande un budget important et demande des compétences particulières. Voilà. Alors, d'abord, la prospection. La prospection, بحال la prospection اللي قريتو في première année. C'est ملي كنبداو نقلبوا على des clients potentiels. وهاد la recherche des clients potentiels ملي كنكونوا نهضروا على les marchés étrangers, ماشي بحال on se déplace. Au début, on ne se déplace pas chez des clients potentiels. On ne se déplace pas chez des entreprises qui sont à l'étranger. On commence avec la téléprospection, avec les emails, avec des échanges, correspondances, etc. يعني كنتصيفطوا des lettres, des messages, etc. وعاد من بعد ملي كيكون مثلا كنلاحظوا ان كاين واحد لو بوزوان ولا كاينه واحد لا دوموند ولا كاين واحد لانتيغي على الاقل يعني واحد الاهتمام بهذيك لوفر ديالنا ولا لا بروبوزيسيون كوميرسيال ديالنا عاد ديك الساعه on se déplace à l'étranger. يعني pour négocier مع هاد les clients potentiels. Alors ملي كنديروا la stratégie export ou les études اللي درنا هاد les études اللي هضرنا عليهم دابا les études de marché etc. كنبداو هاد l'opération de prospection. يعني خدينا فكره على لو مارشي عرفنا ان كاين ان بوزوان مثلا دابا خاصنا نكونتاكتيو لي زونتربريز ولا لي كليون بوتونسييل اللي كاينين تما. الوغ اول حاجه اللي نورمالمون كيديروها لي زونتربريز هي rechercher le ou les partenaires. ماشي ساهل على اون انتربريز باش غتجي غتاخذ لانفورماسيون نيشان غتبدا تبيع. الوغ اش كيديروا اغلبيه ديال لي زونتربريز كيقلبوا على ان بارتنير ولا شريك تما في البلاد اللي هما باغيين يتانستالاو فيها ولا باغيين يبيعوا فيها باش كيعطيهم معلومات كيجيب لهم لي كليون بوتونسييل ايتترا en contrepartie d'une commission. c'est évident يعني بحال اي اوبيراسيون ديال كوميرسياليزاسيون حتى هو غياخذ واحد الكوميسيون ديالو ولكن كيسهل علينا المأموريه باش نصيفطوا السلعه تمايا ولا باش نبيعوا ولا باش او موان امبلونطاو تما. Alors, identifier les canaux de distribution. C'est-à-dire كيفاش غادي نبيعوا هاد لي برودوي شحال من انترميديير كاين اللي يقدر يوصل لنا لي برودوي. دونك كنحاولوا نعرفوا هاد لي canaux de distribution اشنا هما. Alors, déceler les adaptations à apporter aux produits au niveau de l'emballage, etc. Alors, la prospection كتبين لنا le besoin évidemment des clients potentiels و en même temps كتعطينا فكره على شنو هما الحاجات اللي يقدروا ما يخدموش لينا مزيان اللي كيخدموا لينا مثلا في المغرب اللي يقدروا ما يخدموش لينا على برا. مثلا كما قلت لكم قبيله الاتحاد الاوروبي عنده دي نورم تري كونو تري سيفير او نيفو ديال لي برودوي كي اكسبورت من ليترونجي ولا كي لامبورت من ليترونجي باسكو كنهضروا عليه هو. Donc, ملي كيبغيو importer des produits, généralement c'est des produits qui doivent répondre aux normes ديال l'Union européenne وخاص يكون فيهم الاحترام ديال بزاف ديال المعايير وهذوك المعايير يقدر يكون aussi l'emballage ولا الديزاين ولا لو بري etc. Donc خاص هاد لي زونتربريز قبل ما يصدروا خاصهم يشوفوا يديروا اون بروسبكسيون باش يفهموا ديجا واش هذاك لو برودوي بهذوك لي كريتير ولا هذوك لي كاركتيرستيك ديالو واش غيتقبل لهم على برا ولا لا. Alors, analyser la concurrence étrangère à la politique commerciale pratiquée et la politique commerciale pratiquée par les concurrents. Ça veut dire قبل ما كنمشيو نصدروا لي برودوي خاصنا نشوفوا ديجا واش غتكون واحد لا كونكورونس. راه قلتها لكم ديجا قبيله واش هاد لا كونكورونس غاتاتاكينا ديريكتومون واش كاين ان ريسك علينا واش بهذيك لا بوليتيك اللي حنا باغيين نديرو واش غادي نقدروا نغلبوا على لي كونكورون ونحاولوا حتى حنا نشدوا بلاصتنا في المارشي. دونك هادو les points essentiels, les objectifs علاش خصنا نديرو لا بروسبكسيون au début. alors وكيفاش كدار هاد لا بروسبكسيون فيها جوج ديال الانواع. بروسبكسيون ايبيستولير هي اللي قلت لكم في الاول كنبداو غير بالمراسلات بلي كاتالوج بلي بروشور ليست دو بري كما درت لكم هنا échantillon et autres matériel publicitaire promotionnel aux clients ciblés. دونك كنبداو غير بحال هكا بالمراسلات في الاول باش كناخذوا فكره على الراي ديال لي كليون بوتونسييل واش كاينه اون دوموند ولا ما كايناش. insertion d'annonce pour la recherche d'agents ou d'importateurs dans des publications.
هنا مثلا بحال كنبداو نقلبوا على دي بارتنير كنحطوا دي زانونس مثلا واحد لونتربريز اكس ولا ايغريك recherche un partenaire sur le pays X ولا Y غيعاوننا مثلا نقلبوا عليه كيحطوا لي كريتير كيبداو يتصلوا بهم les entreprises. Alors suivi des propositions d'affaires émanant de l'étranger. Généralement هادو اما كيكونوا des appels d'offres des entreprises كيقلبوا مثلا على ان فورنيسور او لا كيكونوا دي بروبوزيسيون سبونطاني كيجيونا مثلا كيكون شاف شي بروشور شاف شي كاتالوج كيعيط لينا كيبغي مثلا نعطيوه فكره على لي برودوي اللي كنبيعوهم ايتترا دونك كيبداو هاد المراسلات ولا هاد لي بروبوزيسيون اللي خاصنا ديما نتبعوهم ونحاولوا ديما نكونكريتيزيوهم ريالمون. Alors كاين لا بروسبكسيون ديريكت وهاد لا بروسبكسيون هي ملي كيمشيو لي كوميرسيو ولا surtout les ingénieurs commerciaux qui déplacent على برا باش يبيعوا les produits ولا باش commercialiser les produits aussi في les foires ou les salons internationaux هاد les foires etc فرصه باش les entreprises كيتلاقاو مع des clients potentiels وفرصه باش كيبروبوزيو عليهم les produits وكيوريوهم شنو عندهم كياخذوا بيان سور حنا كنقولوا كياخذوا دي كارت دو فيزيت ولكن او ميم طون كياخذوا دي كونتاكت كياخذوا سميات كياخذوا اشخاص مهمين اللي يتصلوا بهم ابري باش يقدروا يبيعوا لهم لي برودوي ولا على الاقل يصيفطوا لهم اون بروبوزيسيون كوميرسيال حيت صعيب باش تاخذ ديما لي كونتاكت ديال لي ريسبونسابل ديال لي زونتربريز الكبار دونك في لي فوار ولي صالون كتكون فرصه باش تلاقى مع ناس اللي خدامين في الدومين اللي انت خدام فيه ولا او موين اللي عندك فرصه تبيع لهم لي برودوي. Voilà, donc c'est terminé pour la première vidéo. On passe Inch'Allah à la deuxième vidéo très bientôt. Yallah, à bientôt Inch'Allah. Merci pour votre attention.